وبلجة وبنظمة وبمحنة على محمد وبرفعة وببركة وبعظمة وبنسبة على محمد وبهدة وبجدة وبمهنة وبفتقة على محمد وبعدب وبنظم وبوسم وبجزم على محمد وبإقامة سيرة محمد وشهرة محمد ونصرة محمد وفطرة محمد إطرة محمد ونسل وصل عزل عدل جسل محمد أطبب أحبب أسبب أشرف أكرم أنورنا محمد صل على محمد تقينا محمد رزقنا محمد جلينا محمد حبيبنا محمد وأحببنا محمد شفيعنا محمد وأشفعنا محمد كريمنا محمد وأكرمنا محمد بانزا محمد صل على إياب زهاب خطاب نصاب إزاب محمد عمر بن الخطاب محمد اللهم صل على محمد رزي محمد شفي محمد وزي محمد رفيع تقي علي محمد اللهم صل على محمد صل على كتفين محمد صل على أذنين محمد صل على شفتين محمد صل على مرفقين محمد صل على يدين محمد صل على رجلين محمد صل على شيخين محمد جسم کا محمد اللہم صلی علی محمد بوصف کا محمد بنعت کا محمد بنظم کا محمد بنظر کا محمد بحضر کا محمد صلی علی بسفر کا محمد اللہم صلی علی محمد بقدر کا امامت جسامت مداحت صلاحت محمد اللہم صلی علی امر امور خبر خبور نظر نظور محمد اللہم صلی علی دعائی ادائی وفائی رضائی حیائی دیائی محمد اللہم صلی علی اللہ دی ولدی جلدی بلدی جسد محمد اللہم صلی علی حرف جرف نفس محمد وتقينا محمد ورزقنا محمد وحبيبنا طبيبنا نصيبنا محمودنا مطلوبنا مقصودنا محمد صل على إيماننا محمد صل على ديننا محمد صل على بياننا عنواننا إعلاننا قرآننا محمد صل على لطفنا نظمنا عزمنا